يا استاذ محمد، استاذ محمد، يا استاذ محمد، بيصورك يا استاذ محمد. يا استاذ محمد، رد علينا يا استاذ محمد بعد اذنك لو سمحت. يا استاذ محمد، عايزين نخلص يا باشا. هتخلصنا يا استاذ محمد بعد اذن حضرتك؟ طب ما فيش حد بيمشي حضرتك. انا عارف ان مفيش حد بيمشي. امال ايه يعني انت معطلنا ليه سيادتك يعني؟ محتاج تشوف اللي انا بشتغل فيه عشان تعرف انا معطلك ليه. طب احنا عايزين نعرف ايه هو طيب. محتاج تشوفهم. طب ما حضرتك بس ما حدش ماشي. ما شاء الله ما حد مشي. ان شاء الله ايه؟ ما حد مشي. طب ونعمل ايه في شغلنا طيب؟ يولع يعني ولا ايه؟ يا استاذ محمد، يا استاذ محمد. انتوا يا جماعه عطلانين ليه يا جماعه؟ ماشي ماشي.